بنت بتموت في مدرستها في ظروف غامضة لأن هي الأولى على المدرسة زي كل سنة، وبيقرر شبحها يطلع للي في المدرسة ويخلص عليهم كلهم. انتوا بتسمعوا محمد شمس وده فيلم من الآخر، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب المتين. جو هو بيمتحن بيشوف شبح في ورقة الأسئلة بتاعته، والمدرس بيعرفه إن أعصابه تعبانة من كتر المذاكرة ولازم يرتاح شوية، لكن بتكمل التهيؤات بتجيله تاني وبيخنق واحدة من زمايله وبيكون عايز يقتلها، وبالتالي المستشفى النفسية بتيجي وبياخدوه على هناك. وبيعرفوا من المدرس إن في مسابقة لأول 20 طالب على مستوى المدرسة، وبيكون في بنت غايبة في وسطيهم، لكن بيلاقوها على شاشة التلفزيون وبتكون محبوسة في حوض إزاز. وصب بيقول لهم لو ما حلتوش المسألة اللي مكتوبة قدامكم هتموت زميلتكم غرقانة دلوقتي. ولما بيحاولوا يطلبوا النجدة بيكون شبكتهم واقعة من الموبايل، وبيعدي الوقت وما بيحلوش المسألة وبينفذ وعده فعلا الراجل، وبتموت زميلتهم غرقانة. واحد من المدرسين يقرر يطلع عشان فاكر ان ده مقلب، لكن اول ما يطلع من باب المدرسة بيرجع وهو غرقان في دمه وبيموت، وبيقول لهم محدش يطلع بره احسن له. وبيسمعوا صوت الطالب يونج اللي بيرمي اللوم على امه الجشعة، وبيكون في صوت راجل وست، وبيعرفوهم انهم يروحوا للملعب ويطلعوا الكلمات اللي في معناها طمع. بيعملوا كده فعلا، بس بعد فوات الاوان، والطالب اللي بيموت قدامهم بيكون التاني. وبتكتشف ان موت الطلبة بالترتيب بتاع مستواهم، وبيكون الدور على التالتة، وبتروح عشان تعرف استاذ بيل باللي وصلت له. وبيرجع الصوت تاني، والمرة دي تكوين كلمة، وبتطلع الكلمة يوم ربيع دافئ تذكر غرفة الاستماع. وبيكتشفوا صوت الطالب التالت على الكمبيوتر وهو ميت، وهنا بيتكلم على صاحبتها جي اللي اهلها فقرا جدا، وانها كانت بتطلع الاولى كل سنة علشان تاخد المنحة وتساعدهم بفلوسها، لكن في سنة طلعت السادسة وانتحرت بعدها. وبتعرفهم انه اكيد شبحها هو اللي طلع وبيخلص عليهم واحد ورا التاني، لكن المدرس بيقول لها انه مش اكيد الكلام ده، وان مفيش حاجة اسمها اشباح. بيجي ميعاد السؤال الرابع، وبنلاقي الطالبة سو محبوسة في غسالة، وبتكون الإجابة إن في حد قتلني وانتوا لازم تعرفوا هو مين. وتبتدي هنا تشوف شبح صاحبتها جي، وبيكتشفوا إن جو المجنون رجع تاني وعايز يخلص على اينا، لكن المدرس بيخلص عليه هو قبل ما يوصل لها. وبيكتشفوا المسألة الخامسة وبيحلوها فعلا علشان يوصلوا للطالبة المحبوسة، وبيطلع الباسورد ليه علاقة بالبنت المنتحرة. وبتتأكد شكوك هنا، وبتطلع البنت الخامسة متعلقة وما بيقدروش ينقذوها. بيشوفوا المرة دي وش اللي قتلها، وبيطاردها المدرس وبيقتلها ويخنقها. وبيعرف انها ام جي المنتحرة وهو خلص عليها. بيكون في حفلة تأبين على روح الطلبة المقتولين في المدرسة، وبتعرف ان ابو جي يبقى حارس الامن بتاع المدرسة، وبيخطفها وبيكلمهم في السماعات ويعرفهم ان هو ابو جي الطالبة المنتحرة، او اللي يقدروا يقولوا عليها ان هي ماتت ما انتحرتش. وبيشغل الغاز ويعرفهم باخر سؤال، بيشغل لهم فيديو ويقول لهم ان بنته اللي في الفيديو ماتت مقتولة ما ماتتش منتحرة، واللي خلص عليها موجود وسطهم، لو ما طلعش حالا هتموتوا كلكم. وبيطلع المدرس واخد رشوة من اولياء الامور الطلبة اللي ماتوا علشان يطلعهم اوائل في المدرسة، وده طبعا على حساب جي. ولما بتعرف جي الكلام ده وبتشوفه وبتهدده لان هي ما تقبلش ان هي تكون السادسة، بيخلص عليها هو وبيخنقها. وبيكون جو شافه بالصدفة، وده سبب ان المدرس قتله، ده لان هو الشاهد الوحيد عليه، وصور الفيديو ده كمان واداه لابوها. وبيظهر بتاع الامن اللي بيخلص على المدرس، ويبان ان كانت اسرة رجل الامن عايشين في سعادة قبل موت بنتهم جي. ولحد هنا يكون خلص فيلمنا، ومتنسوش بقى لايك شير سبسكرايب في الاخر علشان يوصلكم كل جديد.